يحضر معنا في هذا اللقاء الخاص قائد المنتخب الفلسطيني طبعا مصعب البطاط. سعيد جدا بهذا الفوز، كان صعب ولكن أنتم الآن في دور مجموعات كأس العرب. في البداية الحمد لله رب العالمين، زي ما انت حكيت فوز صعب، ولكن يعني بصراحة احنا كنا نستحق الفوز خلال 90 دقيقة. ما كنا موفقين انه نسجل خلال المباراة، تأخر الفوز، لكن في النهاية الحمد لله رب العالمين ربنا أكرمنا في ركلات الترجيح، قدرنا انه احنا نحقق المطلوب من هاي المباراة. وبتعرف مباريات الملحق بتكون يعني شوي حساسة، بكون أهم شيء فيها هو الفوز، فالحمد لله رب العالمين. حققتم الأهم اليوم، جاء بركلة الترجيح. أنتم الآن في المجموعة الأولى، منتخبات قطر، تونس وسوريا أيضا التي تأهلت. قراءتك لهذه المجموعة؟ بكل تأكيد في البداية احنا كان اهم شيء عندنا تواجدنا في هاي البطولة، فاحنا ما كنا يعني متقبلين فكرة كأس العرب بدون فلسطين، خاصة في الظروف اللي بيعيشها الشعب الفلسطيني. ولكن يعني احنا ما بدنا نتطرق لهي الامور، ولكن هاي جزء من حياتنا اللي احنا بنعيشها كلاعبين كجمهور، فوجودنا كان في هاي البطولة هو اهم شيء. الحمد لله رب العالمين ربنا أكرمنا، تأهلنا، عارفين المجموعة اللي موجودين فيها. احترام كبير لكل منتخب موجود في هذه المجموعة، ولكن أكيد راح نكون محضرين لكل مباراة وعلى أتم الجاهزية. إن شاء الله رب العالمين بنكون عند حسن ظن جماهيرنا في كل مكان، وبنقدم أجمل الأداء إن شاء الله. مصعب، أنت كقائد داخل المجموعة رغم الغيابات رغم كل شيء، ولكن دائما القائد لديه دور كبير، أكيد راح تحفز زملائك قبل المباراة الافتتاحية أمام المنتخب القطري. بصراحة الدور كبير، المسؤولية كبيرة، والدليل على أنه أنا خلال 48 ساعة هي ثاني مباراة، فأكيد يعني المسؤولية بفتخر فيها، مش أنه بتباهى بها، بالعكس هي فخر. أكيد اللاعبين كلهم على قدر المسؤولية تجاه المنتخب وتجاه الجماهير والوطن بشكل عام.